مرحبا بكم معايا اليوم في gluten free dairy free افا. غبت عليكم شحال هادي لظروف صحيه، دونك انا رجعت لكم اليوم وغادي نصوب معكم واحد الوصفه اللي يمكن لكم ديروها للخبز، البيتزا والخبيزات اللي كيكونوا معمرين بالزيتون وبزعتر اللي كنرافقوهم مع السلطه او الشلاضه. على بركه الله. هنايا عندي 250 غرام ديال ميكس ديال طحين الخالي من الجلوتين. يمكن لكم تشوفوا الميكس اللي صوبت لكم وغادي نخلي لكم الفيديو في الرابط الاسفل. عندي هنايا 5 غرام ديال لاغوم دو غوار اللي زدتها على هذا الميكس. عندي 5 غرام ديال الخميره وهنا مخلطه معها السكر. وعندي هنايا 250 مليلتر ديال الماء دافي، دونك غادي نحط الخميره والسكر باش نخليهم يتفاعلوا. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الزيتون. عندي هنا شويه د الملحه ولا بالحساب 5 غرام ديال الملحه. عندي هنا شويه زعتر وعندي هنايا شويه الزيتون. دونك على بركه الله نبداو العجينه ديالنا. دونك العجينه يمكن لكم ديروها اوسي يعني تعجنوها بيديكم سهله. دونك لو طون باش الخميره ديالنا تفاعل غادي نتلاقى معكم. كيف ما كتشوفوا هي الخميره ديالنا تفاعلت، دونك نحركوها شي شويه. ونسيت ما قلت لكمش بلي راه كنزيدوا خل تفاح، دونك انا نسيتو ما حطيتوش هنايا مي زدتو في الخميره هنايا. دونك نخدموا هادي، نبداو في الاول غير بشويه. غادي نزيدو الزيت، غادي نزيدو الملحه، باردون نزول هادو. دونك كيف ما كتشوفوا هي العجينه ديالنا وجدات، وها هي القوام ديالها كيفاش تكون كتلصق لينا شويه في اليدين وما كتكونش مرخوفه بزاف وما كتكونش قاصحه. السر ديال النجاح ديال الخبز ولا اي عجينه ديال الخاليه من الجلوتين هو انها كتبغي الماء. ومني كنقولوا كتبغي الماء يعني ماشي خصنا نخليوها مطلوقه بزاف، لان كنشوف بعض الاخوات سور لي ريزو سوسيو كيقولوا بلي الخبز ما كيصدق ليهمش، باي غوسات تجربوها ما كيصدق ليهمش. خصكم تعرفوا تقيسوا بيديكم باش توصلوا لها لا تيكستور اللي بحال هكا. سي اون فوا كتوصلوا لهاد لا تيكستور صدقوني بلي اي حاجه درتوها بالعجينه سون جلوتين غادي تنجح لكم. دونك دابا غادي نخلي العجينه تخمر ومن بعد غادي ندوز نوريكم اشنو يمكن لينا نصوبوا بهاد العجينه هادي. اتو طالوغ. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو العجين ديالنا خمر. في الاول غادي نحاول نقسم لكم 3 ديال الاجزاء، الجزء اللي غادي نصوبوا به البيتزا والجزء اللي غادي نصوبوا به خبيزات ولا مخمرات اللي بغيتو، والجزء اللي غادي ندير فيه الزيتون كحل. داكوغ. دونك اول حاجه هادي خديتهم لانهم جاوني كيحافظوا على البيئه ديالنا، احسن ما نبقاو اشاك فوا نقطعوا الفيلم اليمونتير ونغطيو به ونرميوه. دونك هادو ما كيترماوش، مزيانين كتغطي بهم، كتخمر بهم الحاجه، كتغسلهم، كتعاود تردهم بلاصتهم. دونك كنحافظوا على البيئه ديالنا. هنا اون انول لاطاغ، ناخذوا الخبيزه ديالنا ولا العجينه ديالنا. دونك غادي ناخذ منها 100 غرام باش نديرو البيتزا. شحال هنايا 155 غرام، 150 غرام ولا 151 غرام نديرو بها البيتزا. دونك هذه غادي نخليوه على الجانب وغادي نصوبو البيتزا ديالنا ونحيدوها. دونك بور البيتزا اللي عنده لو مول ديال الفران ديال البيتزا يستعملو، انا عندي، ولكن بغيت نوريكم طريقه اللي ما عندوش لو مول. ومن الاحسن يكون عندكم هاد لي تابي اون سيليكون لان كيسهلوا عليكم بزاف تهزوها هكا وتحطوها
في الطاوه ديال الفران ولا لاطا ديال الفران. دونك انا غادي نبدا نصوب لكم البيتزا. دونك في الاول غادي نحتاجو شويه ديال الدقيق الخالي من الجلوتين، نرشو به هاد لو طابي اون سيليكون. غادي نحطو فيه العجينه. في الاول نخدموها غير شويه باش نحيدو منها الغاز. دابا غادي ناخدو شويه ديال لافارين باش نبداو نسرحو في العجينه ديالنا. دونك غنصوبوها بيدينا. وفوق ما تحسوا بالعجين كيتلصق في يديكم غادي دهنوا يديكم غير بشويه بحال هكا وتنزلوا بصبيعاتكم باش تصوبوا بيتزا كيف ما كنعرفوها دايره. فوق ما كنحسوا بها مازال غليظه. دونك ها نتوما كتشوفوا لاباط ديالنا وكتجي كنقلبوها فاسيلمون فوالا باش نخدموها كيف ما بغينا. بالنسبه لي انا هاد الحجم مزيان. دونك دابا غادي ندخلها الفران على درجه 250 سلسيوس. غادي غير نحطها واحد 5 مينوت يعني 5 دقائق لان انا محتاجه غير بلوفون. وهاد لو فون اللي كنحطوه في الثلاجه ولا في الكونجيلاتور نهار اللي كنبغيه كنجبدو وكنصوب به البيتزا ديالي. دونك من بعد غادي نتلاقاو من هنا شي شويه باش نكملوا الخبز ديالنا والخبز ديال الزيتون. كيف ما كتشوفوا هذا الجزء الثاني من العجين ديالنا اللي غادي نصوب به خبيزات. دونك دو لا ميم فاصون غادي نحاولوا نخرجوا منه الغاز تخدموه شي شويه. كيف ما كتشوفوا هو كيتلصق شويه في يدي. دونك هنا غادي ندير غير خبيزات صغيورين. كيف ما قلت لكم يمكن لنا نصوبوا به حتى المخيمرات. غادي نحاول نصوب واحد المخيمره صغيره باش غنوريكم. دونك هنا غادي ناخذ خبيزه وهذه غادي نخليوها جوبونس مخيمره. دونك غادي ننزلها هنايا. ناخذ شويه الزيت ندهنوا به يدينا ونبسطوا الخبيزه ديالنا. وبعد المرات يمكن لكم تبسطوا غير بالكف ديال يديكم هكا وكتجي معكم ولا كتصوبوا لا فورم ديال الخبز اللي بغيتو. دونك غادي ننزلها هنايا ها وحده. غادي نصوب الثانيه حتى هي. فوالا دهن يدي بشويه ديال الزيت. وننزلها حتى هي في الطاوه اللي غادي ندخلو الفران. دونك الفران عندي ها هو سخن وكيف ما كتشوفوا هي البيتزا حطيتها في الطاوه هزيتها فاسيلمون بالطابي سيليكون. هذه الخبيزه ولا المخيمره اللي غادي نصوبو. دونك غادي ندرسها هنايا ونخليها تخمر ونغطيها بهذا. ودابا غادي ندوزو
الخبز ديال الزيتون. هنا بقات ليا تقريبا 157 ولا 150 غرام ديال العجينه. غادي نزيدو فيها الزيتون، نزيدو شويه ديال الزعتر، اللي نحكو عليه بيدينا، ونزيدو شويه ديال زيت الزيتون، شويه جهد معلقه صغيره ديال زيت الزيتون، وغنخلطو هادشي كله في العجينه. كنخدموها شويه مزيان باش الزيتون ما يبقاش مجموع علينا في بلاصه وحده، يعني يجينا متجانس ملي نصوبوا الخبيزات ديالنا. كيف ما قلت لكم هاد الخبيزات يمكن لكم ديروهم مع شلاضه، والعيد الاضحى حتى هو قريب، يمكن لكم ترافقوها مع المشاوي ولا الشوا، كيجيو حتى هما لذاذ. يمكن حتى هو يجي خبز ديال ساندويتش كيجي لذيذ. باردون. عاوتاني نغطس يدي بشويه ديال الزيت ونحاول نصوب هنا دي بتيت بول على حسب نتوما تصوبوا الخبيزات كيف ما تبغيوهم، كبار صغار كيف ما تبغيو الخبيزات. حاولوا دائما هكا باش تسدوا الجوانب الا بقاو لكم محلولين. فوالا نضغطو غير شويه. هاد الاولى ما عجبتنيش، دونك غادي نعاود نزيدها مع هادي ونعاود نصوب واحده اخرى. فوالا فوالا دونك نخليو الخبيزات ديالنا. باردون نزول عليكم هذا ونوريكم الشكل النهائي. ها هما الخبيزات ديالنا كيف صوبناهم. نخليوهم يخمروا شي شويه ومن بعد ندخلوهم الفران على 220 درجه ما بين 20 حتى ل 25 دقيقه. دونك قبل ما ندخلهم الفران غادي نتلاقى بكم. دابا غنخليوهم يخمروا. لا باتا بيتزا ديالنا ولا لو فون دو بيتزا هو وجد عندي في الفران، يعني درت ليه نص طيبه 5 دقائق. غادي نخرجو دابا. ها هو كيف ما كتشوفوا. دونك غادي نخليه يبرد ومن بعد غادي نديرو في كيس غذائي وغادي نحطوه في كونجيلاتور، ونهار نوجد به بيتزا غادي نعاود معكم اون فيديو. داكوغ. نشوفوا الخبز ديالنا كيتسد في الفران. فوالا دونك خبيزاتنا مره هنا عندي فيه الماء وزيت الزيتون. مره نرشو الخبيزات ديالنا، لان خصكم تعرفوا بلي العجين كما قلتها العجين ولا الدقيق ديال الخالي من الجلوتين كيكون يابس، دونك تحتاج مره الماء. وماشي معناها ان خصنا نيبسو، يعني خصنا نعطيوه الماء بزاف ولا نقصوا له الماء. دونك خصكم تمشيو بشويه حتى بيديكم تعرفوا لا تيكستور اللي خصكم اللي غادي تنجح لكم بها الخبز، البطبوط، اي حاجه بغيتو تستعملوها.
من بعد ما دازت 5 دقائق خليتهم خمروا. هنا درت خليط ديال حبوب الشيا وبذور الكتان، غادي نزيدهم هنا فوق الخبيزات غير باش نزوق، ونعاودو نرشو ونحطوهم في الفران ونتلاقاو من بعد 20 حتى 25 دقيقه. دونك كما قلت لكم بعجين وحده زويتنا طاحت، بعجين وحده. ها هو ما عرفتش هذه واش بطبوطه ولا مخمره، انا بوغ ما كلشي سميتو بطبوط. ها هي طيبتها فوق المقله ديال البطبوط. هذه لو فون دو بيتزا ديالنا طيب نص طيبه اللي غادي نحطوه في الكونجيلاتور. هادو الخبيزات ديالنا فوالا كيف ما كتشوفوا هما رطيبين فوالا. وهذا الخبز ديالنا اللي بالزعتر والزيتون كحلي. دونك نخليهم يبردوا من بعد نتلاقى معكم باش نوريكم الشكل ديالهم من الداخل. وكيف ما كتشوفوا ها هو الخبز ديالنا من بعد ما برد. دونك غادي نحلو البطبوطه هي الاولى، نحلو خبيزه ونحلو الخبز ديال الزيتون حتى هو كيجي زوين. وهذه باردون هذه الفون، هذا هو لو فون دو بيتزا ديالنا كيف ما كتشوفوه. بالصحه والعافيه، شكرا.